رسالة إلى شيخ الأزهر. في البداية أقرر حقيقة، هي أن الأزهر الشريف لا زال يمثل ذلك الحصن الحصين للإسلام والمسلمين، ولا يزال يحتل تلك المكانة السامية في نفوس المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، رغم كيد الكائدين ومكر الماكرين. وإذا كان جامع الأزهر بهذه المنزلة المرموقة، فعلى علماء الأزهر الشريف أن يدركوا تلك الحقيقة تمام الإدراك، وأن لا يغفلوا عنها لحظة وهم يبذلون جهدهم لأداء ما أنيط بهم، حتى لا تهتز هذه الصورة المشرقة في نفوس المسلمين. ولا يكون ذلك إلا بأن يتحمل علماء الأزهر وعلى رأسهم شيخ الأزهر مسؤوليتهم كاملة أمام هذه الشعوب، وأن يؤدوا الأمانة على الوجه الذي يليق بسمعتهم وسمعة هذا الصرح التديد. وانطلاقا من هذا المبدأ أقول لشيخ الأزهر: إنك تتربع على عرش مؤسسة تمثل الإسلام، وتقود مجموعة هائلة من علماء الإسلام، ويرنو إليك في مختلف بقاع العالم أبناء الإسلام ينتظرون منك موقفا أو فكرة أو فتوى تعلي كلمة الإسلام وتعز أمة الإسلام. والإسلام كما تعلم هو كلمة الحق التي جاء بها الأنبياء والرسل، وهو كلمة الحق التي نزل بها القرآن الكريم. قال تعالى: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وهو الشهادة على الناس بالحق. قال تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. هو قول الحق. قال تعالى: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. هو الحكم بين الناس بالحق. قال تعالى: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. فموقفك الأخير مع هذه الطغمة الباغية التي صادرت حق الشعب المصري وسرقت ثورته المجيدة، هل هو موقف حق يتفق مع ما درسته في الأزهر الشريف من أصول الدين وفروعه؟ أم هو موقف أملته حسابات سياسية باطلة لمساندة الظلمة وتبرير فعل الخونة وإضفاء الشرعية على البلطجة والإجرام؟ أنا أستفتيك يا شيخ الأزهر، وأنت الفقيه المفتي الذي يوقع عن الله وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم بما حباك الله من علم ودراية، ما حكم الانقلاب على رئيس دولة اختاره شعبه بانتخابات ديمقراطية بكل حرية ونزاهة ودون إكراه؟ ما حكم إكراه هذا الرئيس من طرف عصابة خارجة عن القانون على التنحي وإرغامه على الانعزال وهو في أوج عطائه وتضحيته من أجل شعبه، وفي الوقت الذي تهتف الجماهير الحاشدة بحياته وبقائه واستمراره؟ ما حكم من يقف مع الطغاة البغاة المفسدين لتبرير بغيهم وعدوانهم ضد رئيس منتخب اختاره شعبه بكل حب وتقدير واحترام ليكون قائده إلى بر الأمان؟ هل يجوز دينا وسياسة وانت عالم بالدين وتحتل منصبا سياسيا خطيرا أن ينحاز عالم جليل في مقام شيخ الأزهر إلى فئة باغية فاسقة فاسدة مبتوتة عن شعبها ضد إرادة الشعب الذي لم يطالب بشيء منذ عقود من الزمن إلا
أن ينال حريته وأن يقرر مصيره بإرادته في ظل رئاسة شرعية وبقيادة رئيس منتخب بحرية لا يظلم ولا يسرق ولا يخون؟ إنني أطرح عليك سؤالا واضحا وبسيطا يا شيخ الأزهر: ما الذي دفعك أيها الشيخ الجليل إلى هذا الموقف الغريب؟ المطلوب منك إن كنت من أهل الشريعة والقرآن والمنطق والبيان والحجة والبرهان أن تؤصل لموقفك الأخير مع هذا الضابط السفيه المغامر المدعو السيسي وزمرته الفاسدة التي دبرت الأمر بليل، وأن تجيب على كل التساؤلات. فعلى افتراض أنك لم تكن طرفا متواطئا في إعداد الطبخة القذرة ولم يأتوا بك إلا في الساعات الأخيرة ليستكملوا بك المسرحية مع بعض الأقباط، فهل رأيت المصلحة العليا للوطن فيما حاكوه وخاطوه ونسجوه إذ اتفقوا على احتقار الشعب وإهدار كرامته؟ فأي مصلحة هذه؟ أي مصلحة دينية أو سياسية في الانقلاب على شرعية الرئيس مرسي؟ أي مصلحة سياسية ودينية في حشد جيوش البلطجية والحشاشين وقطاع الطرق والمومسات العاهرات لاحتلال ميدان التحرير وملئه عربدة وفسقا وفجورا، ضاربين بكل الدساتير والقوانين والشرائع والأعراف والأخلاق عرض الحائط؟ أي مصلحة دينية وسياسية في إطلاق العنان لأبواق النظام البائد لإحيائه من جديد بالكذب والخداع والتزوير رغم أنف الشعب المصري العظيم الذي لفظه ورماه في مزبلة التاريخ؟ أي مصلحة دينية وسياسية في تكميم أفواه الأحرار من أبناء هذا الشعب ومصادرة حرياتهم وغلق قنوات الحق والخير والأخلاق والعلم والإيمان والهدى والصلاح وإفساح المجال لتجار النفاق والدجل ليملأوا سماء مصر كذبا وزورا ونهيقا ونباحا؟ هل رأيت المصلحة يا شيخ الأزهر في عودة حسني مبارك عليه من الله ما يستحق، هذا الحرامي المجرم الذي سرق قوت الشعب؟ هل رأيت المصلحة في عودة الاستبداد والفساد إلى مصر وإلى شعب مصر بعد أن تحرر من نير العبودية التي فرضها عليه الرئيس المجرم وزبانيته عقودا من الزمن؟ هل رأيت المصلحة في البغضاء التي تخرج من أفواه الدجالين والمنافقين يصوبون سهامهم إلى الرئيس محمد مرسي الذي كان فريدا من نوعه في تاريخ مصر، إذ فضح خبايا أزلام النظام البائد وكشف عوراتهم وعقد العزم على تطهير أجهزة الدولة من رجسهم؟ لعلك تقول: أينما وجدت المصلحة فثم شرع الله، والمصلحة هنا هي حقن دماء المصريين. لقد خاب ظنك وأخطأت في تقديرك يا شيخ الأزهر. هل تحقن دماء المصريين بالكذب والتزوير؟ هل تحقن دماء المصريين بالمؤامرات والانقلابات على الشرعية التي صنعها الشعب بدمائه ودموعه؟ هل تحقن دماء المصريين بتكميم الأفواه واعتقال الأحرار وقتل الأبرياء ومصادرة حق الشعب في اختيار حكامه؟ هل تحقن الدماء بتغليب طرف على طرف؟ وأي طرف هذا الذي وقفت مساندا له يا شيخ الأزهر؟ إنه الطرف الظالم، إنها عصابة من السفهاء واللقطاء والمفسدين، إنهم أولئك المقربون من حسني مبارك الذين عاشوا في مصر فسادا وأذاقوا أهلها ألوانا من الذل والهوان، إنهم أولئك الذين نهبوا خيرات مصر وتربعوا على عرش السلطة واستغلوا طيبة الشعب وسذاجته فتغلبوا عليه واستولوا على مقدراته بمنطق القوة والبلطجة والاحتيال. وفي هذا الشعب من العلماء والمثقفين والسياسيين الشرفاء الصادقين والوطنيين النزهاء المخلصين ما يفاخر بهم العالم.
هل رأيت أن المصلحة العليا للوطن هي في رجوع هؤلاء الرعاع لمواصلة مشوارهم في الهدم والتخريب؟ أهذه هي المصلحة الشرعية العليا للوطن التي توصلت إليها بفكرك الثاقب وفقهك الدقيق يا شيخ الأزهر؟ كأني بك وأنت تساق إلى تلك المسرحية الهزلية لتوضع ديكورا لها قد تجردت من الزي الأزهري الذي يعبر عن العلم والوقار ويرمز إلى العزة والإباء، ورضيت بأن تلبس ثياب الجهل والنزق والذل وتحشر نفسك في موكب المهرجين. وأسفا، لكنني رغم ذلك كله ألتمس لك الأعذار وأقول لعلك تعرضت لضغوط أرغمتك على ما ذهبت إليه، ولم تكن في قرارة نفسك مقتنعا بما حدث، ولكنك قبلت به على مضض. كما قيل: مكره أخاك لا بطل. وإذا كان الأمر كذلك فهو هين وبالإمكان معالجته، فقد قيل قديما: لكل جواد كبوة ولكل عالم هفوة. ولا زالت الفرصة سانحة أمامك لتصحيح الموقف والرجوع إلى الصواب والرجوع إلى الحق وقول كلمة الحق والرجوع إلى الشعب وقول كلمة الحق. والحقيقة أن قول كلمة الحق ولو كانت متأخرة خير من التمادي في الخطأ والاستمرار في الصمت أمام ما حدث ويحدث لمصر. فالمنتظر منك الآن يا شيخ الأزهر هو الانحياز إلى ثورة 25 يناير والوقوف مع الرئيس مرسي المنتخب من الشعب، ونفض يدك من المسرحية القذرة التي أريد لك أن تشارك فيها لإضفاء الصبغة الدينية الشرعية الأزهرية عليها. وهيهات هيهات، فلن تنطل الحيلة على الشعب الذي صمم على استرداد حقه المسلوب مهما كان الثمن. إننا ننتظر منك إعلان موقفك الشجاع من الآن، ولا تضيع الوقت في إصدار البيانات في شجب العنف، فالجهة التي تمارس العنف للانحراف بالثورة عن هدفها معروفة للشعب، ولن ينجح التضليل الإعلامي في طمس الحقيقة، ولا يمكن لأنصار الشرعية أن يلجأوا إلى العنف بعد أن أعلنوا أنها سلمية من البداية، وهو سلوك حضاري لا أبت عليه الثورة من أول يوم. وإنني أذكرك في آخر هذه الرسالة بمصرع الشيخ البوطي، ذلك العالم الذي رضي لنفسه بأن يكون أداة في يد الطغاة المجرمين المفسدين ضد شعبه المسكين، فانقلب عليه المجرمون وقتلوه بكل وقاحة ولم يرقبوا فيه إلا ولا ذمة، ووجد في شعبه المقهور من يدعو عليه بدلا من أن يدعو له. فإنني أربأ بك يا شيخ الأزهر أن تسلك ذلك المسلك المشين الذي لا يليق بالعلماء الربانيين ورثة الأنبياء والمرسلين. وفي الختام أذكرك بقوله تعالى: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.